السلام عليكم. معكم جروب برودرويد. اليوم غادي نقدم لكم فيديو من بعد ما جاوني طلبات من عند الاخوان عندي في الفيسبوك ديال نقدم لهم الشرح ديال اسرار جالاكسي نوت 2. نبداو على بركة الله. نوت 2 فيرجن 412 جيريبين، فيه شي تخربيقات زايدين كيف تيقولوا ليترونجي الموفمون. كاينه بحال لابيرسيو رابيد و ابل ديريكت على intelligent. Appuyez deux fois pour revenir l'eau. Agrandir pour déplacer l'icône. Agrandir pour parcourir des images. Arrêter pour mettre à jour. Retourner pour désactiver le son. Alors on est le premier choix, l'aperçu rapide. Activer l'aperçu rapide اللي هي نجم غتشوفوا الشرح ديالها. غادي نمشيو للبارامتر، نهبطو الموفمون et c'est ça l'aperçu rapide. Hop, coché. التليفون غنحطوه كوم ميزون فيرويي دير بحال تتنفع. كاين الا كنتي ناعس بالليل اولا شي حاجه ما كانش عندك الضو، يعني ممكن تدوز غير يدك فوق التليفون هكا تجيك لابيرسي. يعني الا كليكيتي كليك بحال هكا تعطيك انك بغيتي ديفرويي. دوزيام تريبس هي لابيل ديريكت، يعني كنمشيو كوم بروميير شوا، يعني تمشيو للبارامتر تنهبطو الموفمون. هادشي اللي تنوريكم دابا راه ممكن تيخدم حتى الجالاكسي اس 3 اس 3 ميني، اس 4 ميني، اس 4 جالاكسي نوت بلس. تمشي تتكوشي لابيل ديريكت. لابيل ديريكت هي بحال دابا كنتي تتقرا شي ميساج باغ اكزومبل، بحال ديتال تتقرا الميساج ديالها وكنتي تمزروب، يعني ما عندكش الوقت انك فين تقلب على لابيل وكيفاش دير. تهز التليفون تحطو على ودنيك اوتوماتيكمون تدوز لابيل كوم سا. رابيل كتشوفو ساهله، يعني اون فوا تاكتيفيها تخدم، ديزاكتيفيها ما تخدمش. اكسسوار موفمون كتشوفو تمشيو للبارامتر، يعني غنخليونا نيت في الموفمون. كاينه عندنا اليرت انتيليجونت، يعني اون فوا تكوشيها الا كان التليفون ديالك اون مود ميزون في، اون فوا تديفيروييه تيفيبري التليفون تيقولك راه ديجا عندك واحد لابيل اولا عندك ميساج بونك. يعني ساهله هادي ما تحتاج الشرح ديالها بزاف، يعني اون فوا تتكوشيها او ديكوشي، يعني الاغلبيه الناس ما تيحتاجوهاش. كاينه ابوي دو فوا بور ريفونير الو، يعني هادي باغ اكزومبل تتكوشيها هكا تمشيو لي كونتاكت كوم سا. بحال دابا نتا هابط في لي كونتاكت بحال هكا، اون فوا تضرب دوبل فوا في الطاد ديال التليفون كوم سا تترجع البداية ديال لا ليست. عاوتاني غنمشيو للبارامتر، نبطو الموفمون. كاينه هاد بور زومي، يعني تتكوشيها تتحل لي زيماج كوم سا. اوب كوم سا تتكليكي بيديك بصبعك بجوج كوم سا. اون فوا تديرها تهز التليفون عندك وانت تتكليكي بلي دوا بجوج اون ميم طون،
يعني تتكليك هكا تطلع التليفون، تيزومي تتهبط التليفون تيزومي ترجع الزوم مود نورمال. يعني هادي ماشي، يعني أغلبية الناس ماشي يحتاجوهاش. تاهي نهبطو الموفمونيت. كاين هاد اغوندير بور ديبلاسي ليكون. هادي الا بغيتي ديبلاسي لي زيكون او مود رابيد، باغ اكزومبل ليكون ديال دروب بوكس، كليكي كوم سا تهز التليفون عندك. يعني نورمالمون بغيتي ديبلاسي ليكون تكليكي هكا، تبقى كليك تبقى تجلسي باج باج. مود رابيد ملي تكوشي ديك الموفمون تتكليكي هكا، تتبقى تحكم غير باليد ديالك اللي شاد بها التليفون، يعني كوم سا تتميل التليفون ديالك لا غوش او دروا اوتوماتيكمون تيدوز لاباج. يعني مود رابيد، يعني بغيتي دوزها ل 5 باج و 4 باج تدوزو مود رابيد كوم سا. نهبطو دابا نشوفو تريكس. كاينه اغوندير بو باكوغي لي زيماج. هادي تاهي كاينه هادي تاهي واحد الطريقه مزيانه لصحاب الفوتوغراف. يعني عندك واحد ليماج و بغيتي تديبلاصا الزاويه ديال ليماج وانت مزومي بلا ما تبقى دوز بصبعك هكا. يعني تتفوت واحد القياس ديال الزوم، يعني خصك تبقى شحال وانت تدوز بصبعك هكا. يعني تتكليكي بصبعك الوسط اون سونطر، تتبقى تجلس البورطابل ديالك تبقى تحرك فيه، تدير واحد الموفمون اوتوماتيكمون تيمشي مع الزوم على حسب سيليبراسيون ديال التليفون كوم سا. اوب سهله. نهبطو شوفو تشينج موفمون. كاينه توني بور ديزاكتيفي لو صون. هادي اون فوا تاكتيفيها تعيط لك شي واحد اولا شي حاجه، اون فوا تهز البورطابل ديالك تديرلو هكا تيكوبي لو صون. يعني كان تيصوني عليك ولا شي حاجه كلشي جا مشغول، اون فوا تقلب البورطابل ديالك بحال هكا تيقطع الصون غير يعني تيصوني او مود سيلونسيوز.